كنعرف كاع دوك الشركات ان شاء الله اللي راه شدوا المارشيات من المونديال ديال روسيا. sinon نخلوها في التخدير والانعام ممزوجه بالتخيله. قانون جديد يدير فيه دعم المستثمرين الاجانب لاستغلال الثروات المحليه. شوفوا مع هذيك la franchise ديال التيكيلا نغربوها شويه، ندمجوها في احياء التراث وناخذوا عليها شي دعم من الوزاره. وبالنسبة للمنتوج نديروا زيت اركان ممزوجه بالتيكيلا، ايوا ونديروا نكهة ديال القنب الهندي. دابا مع التقنين نديروا كلشي في شي قنينه، يمشي داكشي في ال cosmétique. نجيبوا اسماء المنور دير لنا هادشي ديال الاشهار، sinon نخلوها في التخدير والانعاش، نجيبوا توتو يدير la dégustation. وبالنسبة للاشهار ما تهزيش لهم، كنعرف كاع دوك الشركات. دابا اش غندير مع دابا؟ ندير التخدير والانعاش، نجيبو طوطو يدير dégustation. اش غندير مع دابا؟ واش نسبو، ندعي، نسكت؟ شنو ندير؟ عمري ما قلت ليه بحال كاع واش تسالمت انا وياه شي مرات. السلام عمرها ما دازت بيني وبينه. شنو نقول؟ عطاوني الحق. مدن مدن ويا دابا كندوي مع كلشي، راه ماشي انا بوحدي اللي كنكمل الحشيش في هاد البلاد، راه باش تفهموا، راه ماشي بوحدي اللي كنكمي، وماشي انا اشهر واحد كيكمي. خليو حتى بنادم يصوم على خاطرو. تفو دورها في راه كنت كندير واحد story وفي الاخر حبسوني الاخوان ودورتها في دماغي. شي مازال كتجي تشوف زعما كت analyser الصراحة هاد اللعيبة هادي vrai، شي كتجي كت analyser ها، كتشوف هاني الزبير قال لا سير خيطي دابا هاني خطه، كتشوف رافع بوبكر قال اللعيبات، كتشوف les scénaristes فهمتيني manque d'inspi، كيت inspirer و من la jeunesse، من شنو واقع دابا. برجوله مزيانه الصراحه، عطا فهمتيني، كتقول لراسك حنا بدينا برويطه و les codes ديال الراب ديال الزنقة ولاو كيدخلوا في التلفازه مزيانه. وكاين باش يجي واحد بدا يقول لك قلب الهندي، mon frère انا ما كيما زير معايا mon frère نبدا ندير وصافي. خويا محمد، اول مرة هضرتي معايا تدزت في دوزام، تدزت في واحد l'émission د الراب، عاد بنت لك ما عرفتش وليت كنبان لك انسان، وكاين حيت كندوز في دوزام، حيت انا وياك ما كنشوفوش نفس القضيه. تفهمك نتايا دزتي في كوميديا توشيات، عندك واحد العقلية ديال خص تكون زوين و clean، ولا دزتي في التلفازه راه شوف فاهمك وفاهم عقليتك. انا ماشي انا ما عنديش هاد العقلية هادي، انا تقبت كلشي في انترنت عاد دزت التلفازه. واش باغي نقول لك؟ هذا c'est un autre sujet. بيني وبينك الخير واحسان اخويا. داك النهار دينا بيه بور، قلتي لنا مبروك، قلنا لك شكرا، عجبني الحال، قلنا الله ça fait plaisir. هادي الطل في الاخر بدا الدور، بدا دير هاد البساله هادي. mon frère لا، mon frère، mon frère لا، فهمني، عطا الله ما تقول، عطا الله ما تقول ن clasher بنادم شي، عطا الله ما تقول القنب الهندي. mon frère عندنا مشكل حنا بهذا الشيء déjà، بنادم واخا لنا نظره ديال والو على هذا الشيء. المهم الله يرحم بال الوالدين، مابقاوش طوطو القلب الهندي، مابقاوش صافي، disque قدام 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 قدام. المشكلة ما عندناش بنادم اللي عنده العقلية ديال هادشي، اللي هانيه ها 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 وغياخدها غضحك، يقول ها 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 وغيمشي معاك وياخد نظره ديال يقول ها راه بصح، راه تقدر تكون بصح، راه ما كاينش بوحدي، ما كاينش بوحدي. غامبيرج فكر محمد قبل ما تزيد تكتب لي شي لعيبه، ما ندخلش نقرا شنو كتبتي لي. ما نقول من دابا ما ندخلش نقرا شنو كتبتي ليا، محيد دوك ميساجات و صافي. الا بغيت حتى تزاد على الاخرين، دير حتى دعوه، سير دير دعوه اخويا. اش غنقول لك؟ لا والله ما داجيش فاس، فوتني عليك. الله يرحم باك، الله يرحم باك، الله يرحم باك. يلاه تزاد نرول، بغينا نبقاو معاه، ما بغيناش نمشيو. فوتونا. الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين. المهم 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 بلا ما تصيفط لي ميساجات اخويا، الله يحفظك، الله يرحمك والدي. انا خليني غلط، خليني خايب، خليني مفاهمش، خليني بغيت، بلا ما تصيفط لي ميساجات، الله يحفظك.